باعدت بيني وبينك آية بالماء كما باعدت بين المشرق والمغرب بين المشرق بين المشرق بين المشرق بين المشرق بين المشرق بين المشرق والمغرب همزة قاف زبر أق همزة قاف أك أق أك أق أق أك همزة قاف زير إق همزة قاف إك همزة قاف بيش أق همزة قاف أك أق أك إق إك أق أك مشرقي مشرقي والمغرب مشرقي بين المشرق والمغرب والمغرب اللهم